اليوم انا راح نسيبورتي فرنسا وما تبداوش تخطبوا عليا. دوك نروح نشري تريكو تاع فرنسا ونلبسو contre على المروك. والله غير صح، l'essentiel انا والله غير راح نسيبورتي المروك بكل روح رياضية وماشي قدام الكاميرا. وتحيا المروك، وان شاء الله يربحوا وان شاء الله يروحوا بعيد. او احنا مسلمين وحنا دولة اسلامية وما عندناش، parce que عيب وعار نلبس تريكو ولا نسيبورتي البلاد هذه. سبحان الله. وكاين بزاف ناس راح يسيبورتيو هذيك، ما نقدرش même pas نقولها، l'essentiel. وكاين ناس ثاني راح تسيبورتي المروك. l'essentiel نحبك انت وبلا كذب وبلا تنيفيق، واش راح تسيبورتي، فرنسا ولا المروك؟ عيب تسيبورتي فرنسا، على بالك انت انسان مسلم تسيبورتي فرنسا، تلبس تريكو تاع فرنسا وما حشمتش و normal جايتك عادي. l'essentiel bon match وان شاء الله يا ربي تربحوا، والسلام عليكم. رانا خاوه وهذه هي، وما تديها المروك ونفرحوا. انا نديفيلي كون تربح المروك اليوم، قسما بالله. السلام عليكم. المغاربة ما تزعفوش مني، راهو بعثني كيليان مبابي قال لي روح نوض الطيارة تاع المروك تسخن، قال لي راهي rodage، قال لي قول المغاربة غير ما كان لا يتفرجوا الماتش. انا جيت نوض الطيارة، اللي راهو مروح بعد الماتش غير يجي قبل الماتش، هما مازالوا كاينين البلايص خاوتي، يعني نستنى فيكم، الطيارة راهي rodage. المهم اي واحد راه في الماريكان حاب يروح لكازابلانكا راني هنايا، ب les joueurs ب les supporters بكلش، الطيارة راهي واجدة وانا هو الشيفور تاعكم، انا هو ال pilote تاعكم، راني نستنى فيكم. كيليان مبابي هو اللي بعثني، ما تزعفوش مني، قال لي قول لهم غير ما كان لا يتفرجوا الماتش، قال لي قول لهم غير ما كان لا يتفرجوا الماتش. هتاخدوا كاس العالم. الله، ما خدتوش كاس العالم ليه؟ معلش يا جماعة، معلش، خطأ بسيط. يا جواد هنطلع live كده، هنطلع live. خوتي، بمناسبة خروج أسود الأطلس من المونديال اليوم نديروا live في التيك توك للصباح، أرواحوا كاع فيها جوائز وفيها الآخر للصباح احتفالا بخروج قطط الأطلس من المونديال. هكذا خاوتنا ما تنساوش في التيك توك، ماشي في الفيسبوك، تيك توك كاع نتلاقاو من مور ال partie حتى للصباح live احتفالي. أي السلام عليكم، peace. هيا ça y est كملوا عليهم. الى متى بونو يقعد يلعب وحده première mi-temps complet وحده contre فرنسا؟ خاف بزاف الوهبي. دار الخطة البيتكوفيتشيه، يلعب بلا مهاجم، يلعب بلا راس حربه، ابراهيم دياز، ça y est بزاف. وفرنسا هذه وهذه la vérité، المغرب بالك من اسوء مباريات ولا غالب لعب contre فرنسا. لا، فرنسا قوية بزاف. اه بزاف، فرنسا تاعهم دا العام زعما ما كاش كيفاش. لا انا نقول لك ça y est 2-0 normalement كملت ال partie، الا ما كانتش كاينه مفاجاة. انا نشوف باللي كملت دروك، انا نشوف باللي هذه النتيجة اللي تحافظوا عليها، ça y est 2-0 ça y est. ما normalement في كره القدم كاين فرق بين تحترم الخصم وبين تخاف من الخصم. اليوم المغرب خافوا من الخصم، خافوا خلاهم يلعبوا، عطاهم boule، عطاهم كلش. بينارتي ظالم ما كاش منه، بينارتي ماشي صحيح، صداه بونو، لعب وحده première mi-temps، deuxième mi-temps دخلوا طب طب. دور شوط complet 13 تيرة فرنسا، تيرة واحدة من المروك تاع حكيمي وخارج الاطار. كنت قاعد كيما ما تقولش كاع نستاهلوا منا، c'est vrai penalty ظلمكم فيه ما تماركاش. à part ça المغرب ما قدمت حتى حاجة تذكر في هذه المباراة، هذه هي الحقيقة اللي تقبلوها وما نش عارفين. oui جوارينا يا هضره كاش رقاد. اسمحونا سهرناكم معنا اليوم، رقدوا علينا تربحوا صحتكم. قال لك في المغرب داروا قانون، قال لهم اللي يرقد رخيص. راكم مقنوطين، هيا العقوبة للقطه الجاية ان شاء الله. وليد فايزه، حنا كاس العالم نديو ب joueur واحد، انا عيانين نلعبوا حنا نملوا في الجزائر الرحمانيه اللي باطيمات كذا. وليد فايزه رضينا عليك بصحتك، مارك بصحته تهلا. deuxième وليد فايزه. ودنا شكون شاف ال gardien تاع فرنسا؟ واسمو والله ما شفتو انا، والله ما شفت ال gardien تاع فرنسا، شفتو مع التالي في واحد المخالفة. على كل حال مسكين هذاك بونو راه غير يجبد، عندهم غير بونو في l'équipe واحد، normalement راهي 6-0، غير الزهر وشوية كريكري وريقلها.